سلام، azul، aseggas ameggaz. سمحوا لي، ما عندي بزاف ما publi يتش ومانيش répondre في الفيسبوك، في ال privé et cetera. عندي شوية ظروف، راني répondre غير هنايا في اليوتيوب في les commentaires. اليوم نحكي لكم على فيزا تاع فرنسا في 2025. هذا واش راك شغل vu que les relations بين الجزائر وفرنسا راهي شوية صعيبه. راني à chaque fois فرنسا تجبد الهضرة هذه، زعما نحبس les visas، نحبس les visas. est-ce que اصلا كاين les visas؟ انا راني نشوف بلي حابة تحبس les refus، ماهيش حابة تحبس les visas، خاطش اصلا ما كاش les visas. عطونا رايكم في les commentaires، بلا زعف بلا والو. وثاني في الفيديو هذا وريت لك كيفاش تجبد le dossier à fournir من ال site تاع France Visa. Donc راك حاب تحط، d'accord، partagi ونا، ديرونا j'aime، والسلام. يا عمري الله يهديك، مانيش نكذب عليك والله ما ظلمتي يا عمري، والله ما ظلمتي، ما ظلمت صاحبي يا عمري، ما ظلمت صاحبي، عليا دورك يا عمري، عليا دورك، ما يشوفك يا عمري، ما يشوفك. يا عمري الله يهديك، مانيش نكذب عليك.